عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس 21 خاص بدروس القراءة والاستماع، أي تقوية مهارة القراءة والاستماع باللغة الفرنسية. إذن مشاهدينا الكرام، في هذه الدروس تتعلمون القراءة والاستماع. مثلا إذا شاهدتم فيلم ما فإنكم ستفهمون ماذا يقول، أو برنامج، وأيضا القراءة، وهذا بالنسبة للأطفال وللمبتدئين. إذن ستتعلم اللغة الفرنسية كما لو أنك طفل، وتعلم اللغة الفرنسية كما لو أنك طفل هي الطريقة الأسرع والأكيدة لتعلم اللغة الفرنسية. إذن في هذا الدرس اخترت لكم فقرة بعنوان لاك أون سيال. لاك أون سيال وهو قوس قزح. لاك أون سيال وهو قوس قزح، وهو يظهر أمامكم الآن في الشاشة. قوس قزح ويجمع جميع ألوان الطيف. إذن سأبدأ الدرس على بركة الله. إن أنتم سألتموني ما هي أسرع طريقة لتعلم اللغة الفرنسية، فسأقول لكم عن طريق نصوص صغيرة جدا، أو عن طريق جمل، عن طريق تركيب الجمل، أو عن طريق النصوص. فقد ذكر الخبراء أن تعلم اللغة الفرنسية بسرعة يكون عن طريق الجمل والنصوص. إذن سأبدأ النص بسؤال: D'où vient lac en ciel؟ إذن قلنا عنوان النص هو لاك. انطقوا معي. لاك وهو القوس. اون في اون ان تقرأ اون. سيال السماء. لاك اون سيال القوس في السماء، ولكن نسميه نحن قوس قزح. لاك اون سيال. دو فيان أن تكتب دو فيان من أين يأتي، ولكن نحذف ونضع apostrophe. إذن دو vient lac en ciel. Vient تعني يأتي. Le verbe venir au présent. إذن سنتكلم عن lac en ciel أي قوس قزح. Ce joli demi-cercle. هذا joli جميل. demi نصف. demi cercle دائرة. cercle. وسأكتب الترجمة فقط أشرح بطريقة بسيطة. إذن ce joli demi-cercle. هذا joli أي جميل. demi-cercle أي نصف الدائرة، أي نحن نقول باللغة العربية هذه نصف الدائرة الجميلة، أي قوس قزح أو لاك أون سيال هو على شكل نصف دائرة. à Paris lorsque le soleil brille alors qu'il pleut ou tout de suite après la pluie. إذن هنا لا نتكلم فقط عن لاك أون سيال، تتعلمون مفردات وكلمات كثيرة. le soleil الشمس. la pluie المطر. ciel السماء. إذن عرفتم السماء والشمس والمطر. إذن سنتكلم عن تركيب الفقرة. إذن ce joli demi-cercle à Paris تظهر lorsque عندما le soleil brille
عندما تشرق الشمس. سأكتب هذا. قلنا d'où vient l'arc-en-ciel. D'où vient l'arc-en-ciel. d'où vient من أين يأتي l'arc-en-ciel قوس قزح. l'arc-en-ciel. ce joli. هذه de mes cercles أي نصف دائرة الجميلة. نصف الدائرة الجميلة. joli هنا للمذكر ce. وإذا كتبنا set تعني هذه ولكن joli سنضيف set joli هذه الجميلة. ce joli هذا الجميل. إذا قلنا ce joli هذا الجميل. ولكن في الترجمة لا نقوم بترجمة بهذا الشكل. لن نستطيع ترجمة الكلمة كلمة لأن المعنى سيكون غير واضح. لأننا نقول ساكل مذكر. لو ساكل مذكر بالنسبة للغة الفرنسية. ولكن بالنسبة للغة العربية الدائرة أي مؤنث. demi cercle à Paris تظهر lorsque عندما. lorsque تعني عندما. le soleil أي الشمس. brille تشرق الشمس. alors إذن qu'il pleut إذن عندما تمطر أو وعندما تمطر. إذن ce joli demi-cercle apparaît lorsque le soleil brille alors qu'il pleut. ou هنا ou تعني أو. tout de suite مباشرة. tout de suite après بعد la pluie المطر. إذن تكلمنا عن ou هنا avec accent grave. هناك accent فوق U أو نبرة فوق U تسمى accent grave. ou أين. وهنا ou بدون accent grave تعني أو هنا ou avec accent تعني أين أي المكان. تستعمل المكان. و هنا تعني أو. ولدينا أيضا ce هذا. lorsque تعني عندما. alors تعني إذن أو أيضا تعني عندما. tout de suite فورا أو مباشرة. après تعني بعد. إذن عرفنا ce و lorsque و alors و ou و après. ce lorsque alors ou après. اكتبوا هذا في مذكرة أو في التعليق. فقط اكتبوا لتتذكروه. ce تعني هذا. lorsque عندما. alors إذن. ou avec accent تعني أين. ou sans accent تعني أو. après تعني بعد. الآن سأمر إلى بقية النص. la lumière blanche du soleil est en réalité composée de nombreuses couleurs. la lumière هو الضوء. la lumière blanche أبيض. blanche blanc بالنسبة للمذكر. إذا قلنا un stylo blanc أي un stylo masculin أي مذكر. و la lumière féminin أي مؤنث. ونستعملنا لا إذن للتأكيد أنها مؤنث. la lumière blanche البيضاء. و le stylo blanc الأبيض القلم الأبيض. وهنا الضوء الأبيض. du soleil أي للشمس. du soleil للشمس. قلنا soleil الشمس. et en réalité
est en réalité composé أي في الحقيقة en réalité في الحقيقة la réalité الحقيقة composé مركب إذا ما دامت la réalité مؤنثة أي féminin لذلك أضفنا وإذا كانت مذكر نحذف de nombreuses للمؤنث nombreuses ونومبغ للمذكر nombreuses أي من عدة nombreuses عدة couleur ألوان couleur إذن la lumière blanche du soleil est en réalité composée de nombreuses couleurs إذن سأكتب الترجمة الضوء الأبيض للشمس أي la lumière blanche الضوء الأبيض la lumière blanche للشمس du soleil est en réalité في الحقيقة composé في الحقيقة composé يتكون de nombreuses من عدة couleur ألوان إذن la lumière أي الضوء soleil الشمس couleur الألوان يعني blanche أو blanc لون rouge أحمر لون orange وسأذكر تقريبا جميع ألوان الطيف في هذه الفقرة إذن la lumière soleil et couleur إذن la lumière blanche du soleil est en réalité composée de nombreuses couleurs. الآن سأمر الفقرة الثالثة c'est quand le soleil brille à travers la pluie. C'est quand le soleil brille à travers la pluie que les 7 couleurs apparaissent. سأذكر لكم 6 ألوان وليس 7 وأنتم اكتبوا في التعليق السابع اللون السابع rouge orange jaune vert bleu et violet. C'est quand le soleil brille à travers la pluie que les 7 couleurs apparaissent تظهر rouge orange jaune vert bleu et violet. هناك لون لم أذكره أنتم ابحثوا عنه باللغة الفرنسية واكتبوه في التعليق. إذن سي كون أي عندما كون يعني عندما le soleil brille تشرق الشمس le soleil brille الشمس brille تشرق à travers من خلال la pluie المطر أو الأمطار la pluie المطر que les 7 couleurs apparaissent تظهر les 7 couleurs أي الألوان 7 couleurs أي الألوان apparaissent تظهر apparaissent. إذن الألوان 7 هي rouge أحمر وهو مكتوب بلونه orange والبرتقالي مكتوب أيضا بلونه orange jaune أصفر vert والأخضر bleu
الأزرق فيولي الأرجواني وهو بلونه البنفسجي أو الأرجواني أي فيولي. إذن الألوان روج الأحمر، أورانج البرتقالي، جون الأصفر، فيغ الأخضر، بلو الأزرق، وفيولي الأرجواني أو البنفسجي. إذن بقي لون واحد لكي نكمل سبعة ألوان يمكنكم أن تبحثوا عنه. C'est quand le soleil brille. C'est quand le soleil brille à travers la pluie que les 7 couleurs apparaissent: rouge, orange, jaune, vert, bleu et violet. إذا المشاهدين الكرام سأعيد قراءة النص، والنص عبارة عن لاك اون سيال أي قوس في السماء أو قوس قزح. ترجمة الحرفية للاك اون سيال هي قوس في السماء، ولكن ترجمة المعنى هو قوس قزح. D'où vient l'arc en ciel? D'où vient l'arc en ciel? Ce قلنا. وأنا في نفس الوقت سأذكر لكم الروابط أو الكلمات المهمة التي نستعملها في تركيب الجمل. قلنا ce joli demi-cercle apparaissent lorsque le soleil brille, alors qu'il pleut أي أنها تمطر، ou tout de suite après la pluie. إذا قلنا هذه النصف الدائرة الجميلة تظهر عندما تشرق الشمس وعندما تمطر أو مباشرة بعد المطر. La lumière blanche du soleil est en réalité composée de nombreuses couleurs. La lumière blanche du soleil est en réalité composée في الحقيقة en réalité composée de nombreuses couleurs. أي الضوء الأبيض la lumière blanche du soleil للشمس et en réalité في الحقيقة composé الضوء يتكون de nombreuses couleurs أي من ألوان عدة أو من عدة ألوان. Si quand le soleil brille à travers la pluie, à travers من خلال المطر la pluie, que les 7 couleurs apparaissent أي تظهر les 7 couleurs apparaissent أي تظهر rouge, orange, jaune, vert, bleu et violet. من وصل إلى آخر الفيديو أو آخر هذه الفقرة فليكتب rouge, orange, jaune, vert, bleu et violet. إذا مشاهدينا الكرام اكتبوا في مذكرة أو اكتبوا في التعليق، اكتبوا ما استفدتموه من هذا النص، ما هي الأشياء التي استفدتموها من هذا النص. حاولوا أن تركزوا في النص جيدا، وستجدون هذا النص في خانة التعليق، وحاولوا أن تركزوا جيدا في هذا النص، ومن ثم اكتبوا ما استفدتموه من هذا النص. وأيضا أقول لكم مشاهدينا الكرام أن هناك روابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. أي من أراد تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فيكفيه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق، أو الضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو مباشرة، والضغط على بلاي ليست أو القوائم. وأيضا يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تشاركوا الفيديو مع الأصدقاء والأحباب لكي تعم الفائدة. يمكنكم أن تشاركوا الفيديو مع زملائكم في العمل أو في المدرسة أو لكي يستفيد الجميع
وجزاكم الله خيرا، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.